جايبين دباب، اللهم بارك، ماشي موطور. ها هي جات، شفتوها؟ انا خويا 5 SL، اللهم بارك، الكروسه الاخوان اللي كنا في الانتظار ديالها هاد الصباح هذا. اليوم الاربعاء الاخوان، كما وعدناكم ها هي جات الاخوان. نديروا عليها واحد الفيديو اللي هو ناضي، كلشي غادي يعرف الثمن ديالها، غيعرف المميزات ديال الموتور، الخصائص ديالو، les caractéristiques الاخوان. ناضيين اللهم بارك، افريكا توين ديال الدراوش الاخوان، شي حاجة ناضيه اللهم بارك. كما قلت لكم قبيلة راه كاع ما مخلوعين الاخوان من السوق المغربي. انا كنعاودها وكنقولها، علاش جايبين la qualité، ارخص ثمن الاخوان. تحية للدراري اللي كيضربوا معنا تماره في هذا البرد الاخوان، وتحياتي لكم جميعا. عرفتي السم ديال البرد في فاس الاخوان، البرد القارس، وهكاك الخدمة مستمرة متواصلة الاخوان. 5 SL RTX الرالي 160 الاخوان، بياسه ولا في الاحلام مقارنة بالسعر ديالها، اللهم بارك، بياسه ناضيه. الموتور كيجينا ب 90 على 19 العبار ديال ال pneu، اللهم بارك، الرويضه كبيرة الاخوان، كتحمل الصدمات. les amortisseurs inversés الاخوان، كاينين غير في الماركات العالميين. ال cache ديال les amortisseurs اللهم بارك ناضي، اللهم بارك. الكاسكيطه شوف كي دايرة ديال الموتور، موتور كيجينا LED كامل الاخوان. انا système normal، système ديال الطريق الاخوان، كيشعلوا معاه les phares secours وكيشعلوا معاه حتى les cache-mains اللي كيعطي واحد ال design ناضي في الليل، اللهم بارك اللهم بارك. les signaux gauche droit full LED. اجا خويا الناس يشوفوا ال compteur كيفاش داير. compteur الاخوان 100% digital اللهم بارك. port USB اللهم بارك باش تشارجي التليفون في الطريق. les boutons اخوان، ضرب لي خويا على réservoir اللي كتهز 12 لتر، réservoir كتهز 12 لتر. moteur la consommation ديالو الاخوان فابور، قل من 2%، واخا جايب système carburateur. ال cache-mains ات اللهم بارك solides اللي كيهزو الضربة على ال moteur complet. frein disque اللهم بارك في القدام وفي اللور normal. جايبه mono amortisseur في الوسط. جناوح اللهم بارك اللي كيجيو التالي باش ما كيتهرسوش من الوسط. شوفوا la finition، الخدمة هازين من الوسط. support ديال la valise، شو stop اللهم بارك LED. les rapports première لتحت، deuxième، troisième، quatrième، cinquième الفوق الاخوان. الناس اللي طوالين راه فكرت فيكم la 5 SL. شوف الموتور، شوف الموتور، انا فيا مترو و74، شوف الموتور شحال عالي، رجلي ما كتوصلش للارض. موتور متواجدين فيه ثلاثة الالوان، الصفر، الزرق والحمر. الثمن ديال ال normal 19000 درهم الاخوان. بياس اللهم بارك ناضيه، ما نهضروش بزاف. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، انا نخلي لكم contact تحت الاخوان. تحياتي.